ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فإن الله عز وجل يقول في كتابه: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فالله عز وجل يقول لعباده ويقول لأمة نبيه صلى الله عليه وسلم: وإذ تأذن ربكم. وتأذن بمعنى أذن، وأذن بمعنى أعلم، أي وإذ أعلم ربكم. أعلم بأي شيء؟ لئن شكرتم لأزيدنكم. لئن شكرتم ربكم على نعمه التي أنعم بها عليكم لزادكم ربكم جل وعلا من نعمه وفضله ومنه. ولئن كفرتم أي ولئن جحدتم، والكفر هنا بمعنى الجحود. ولئن جحدتم كما قال الله عز وجل: ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وعلماؤنا عليهم الرحمة يقولون كلمة تكتب بماء الذهب، يقولون: النعمة صيد، والشكر قيد. النعمة التي قد أنعم الله عز وجل بها على عباده صيد، كمن خرج يصطاد فاصطاد صيدا سمينا. هذا الصيد عباد الله إن لم يقم العبد بتقييده وإن لم يقم العبد بربطه تفلت، فر وهرب.
فنعم الله عز وجل على عباده صيد، ومن أراد أن يحافظ على نعم الله فعليه أن يقيدها. كيف يكون التقييد؟ لا يكون التقييد إلا بشكر الله رب العالمين، إلا أن تكون لله رب العالمين شاكرا، كما قال الله عز وجل: لئن شكرتم لأزيدنكم. ونحن عباد الله قد من الله عز وجل علينا في شهرنا الذي مر، من علينا أن كنا في نهاره صائمين، وأن كنا في ليله قائمين. من الله عز وجل أن أدركنا ليلة هي خير من 1000 شهر. منن ونعم وفضل من الله عز وجل. والعبد الحاذق والعبد ذو اللب هو الذي ينبغي عليه أن يحافظ على نعم الله رب العالمين، ينبغي عليه أن يحافظ على فضل الله عز وجل. وليس لنا من المحافظة على النعم سوى الشكر، أن نكون لله رب العالمين. وكيف يكون العبد لله رب العالمين شاكرا؟ شكر الله أن تكون طائعا لله، شكر الله أن تكون ممتثلا لأوامر الله، شكر الله أن تكون منتهيا عما نهى عنه الله، شكر الله إذا ما جاءك في كتاب الله أو على لسان رسول الله مما صح عن رسول الله من أمر، ليس لك إلا أن تقول سمعت وأطعت. وإذا ما جاءك نهش ليس لك إلا أن تقول سمعت وانتهيت. واسمع يا رحمك الله، العبد إذا من الله عز وجل عليه أن أدى فريضة تامة لله رب العالمين، كان أدى صلاة أو كان أدى زكاة أو كان أدى صيام لله رب العالمين، عقب ذلك بالشكر، لأنه ما قام بذلك إلا بفضل من الله رب العالمين، وما قام بذلك على التمام إلا بإعانة من الله عز وجل. والعبد إذا ما وقف بين يدي الله وهو يريد أن يصلي لله سأل الله الإعانة، اهدنا الصراط المستقيم. ماذا يقول قبل أن يسأل الهداية؟ يقول إياك نعبد وإياك نستعين، يطلب الإعانة كي يكون عابدا حقا لله رب العالمين. وهذا معاذ بن جبل إمام العلماء كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث حسن، وهو عند الإمام أحمد والنسائي وعند أبي داود واللفظ له، عن معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا معاذ إني والله لأحبك، والله إني لأحبك، وكررها النبي للتأكيد. وقال النبي: يا معاذ، قال: أوصيك يا معاذ بأي شيء وصى النبي معاذا؟ اسمع يا رحمك الله. قال: يا معاذ، لا تتركن
دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. دبر ماذا؟ دبر كل صلاة، دبر كل عبادة لله رب العالمين. العبد إذا ما أتم عبادة لله عز وجل ينبغي أن يكون لله رب العالمين شاكرا. يا معاذ لا تدعن دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وماذا؟ وشكرك. نسأل الله عز وجل الإعانة أن تكون شاكرا لله رب العالمين. وقد من الله عز وجل علينا عباد الله فيما مضى من شهرنا هذا، كنا في نهاره لله صائمين وكنا في ليله لله قائمين. فاسألوا الله عز وجل أن يعيننا أجمعين على شكر الله رب العالمين. والشكر من خصال الرجال الذين قال فيهم ربنا جل في علاه رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. الشكر من خصال الرجال، الشكر خصلة من خصال الرجال الذين زكاهم الله رب العالمين في كتابه وعلى لسان نبيه. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم خيلا قبل نجد، فأتوا برجل من بني حنيفة يقال له ثمامة ابن أثال، فجعلوه وربطوه على سارية من سواري المسجد. السارية هي الأسطوانة، هي العمود، ربطوه على عمود من أعمدة المسجد. فجاءه النبي صلى الله عليه وسلم، قال له النبي: ما عندك يا ثمامة؟ اسمع يا رحمك الله، إن الشكر خصلة من خصال الرجال. ألست رجلا؟ ألست من الرجال الذين قال فيهم الله رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه؟ قال: ما عندك يا ثمامة؟ قال: خير يا محمد، إن تقتل ذا دم، وإن تمن على شاكر. إن تقتل ذا دم، وإن تمن على شاكر، وإن أردت المال فسل تعطى. فتركه النبي. فلما كان الغد جاءه النبي قال: ما بك يا ثمامة؟ قال: ما قلت لك؟ إن تقتل ذا دم، وإن تمن على شاكر، وإن أردت المال فسل تعطى. فتركه النبي. فلما كان بعد غد قال له النبي: ما عندك يا ثمامة؟ قال: ما قلت لك يا محمد؟ قال النبي: أطلقوا ثمامة. فانطلق إلى حائط بجوار مسجد النبي صلى الله عليه وسلم فاغتسل، ثم دخل المسجد. قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. تمن على من؟ على شاكر. ونحن جميعا
ينبغي علينا أن نقولها لله. اللهم إن تمن على شاكرين. اللهم إن تتفضل على حامدين. اللهم إن تعطي من يشكر، تعطي من يحمد، تعطي من يواظب على الطاعة لله رب العالمين، من ينتهي عما نهى عنه النبي الأمين صلى الله عليه وسلم. ما بك يا ثمامة؟ قال إن تقتل ذا دم. قال العلماء إما أن يكون عليه دم للنبي أو لأحد من أصحاب النبي، أو تقتل من يدافع عن دمه. وإن تمن وإن تنعم على رجل يتحلى بصفات الرجولة، رجل يتحلى بالشكر. ألسنا رجال عباد الله؟ من الله عز وجل علينا فيما مضى من رمضان، أمد في أعمارنا، كنا فيه صائمين وفي ليله قائمين، وفي العشر لليلة القدر متحسسين، نبحث عن الثواب من قبل الله رب العالمين، نبحث عن الأجر من قبل الله عز وجل. إذن من الله عز وجل علينا عباد الله، وفقنا فوقفنا بين يدي الله، وفقنا فامتنعنا عن الطعام، وامتنعنا عن الشراب، وامتنعنا عن الشهوات لله رب العالمين. فكونوا لربكم شاكرين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو يتولى الصالحين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالشكر عباد الله يكون بالطاعة، يكون بالمداومة على ما كنتم عليه لله رب العالمين. وإياكم أن تظنوا أن القيام مقصور على رمضان، خطأ كبير يقع فيه جمع كبير من أمة النبي الأمين، يظنون أن القيام مقصور على رمضان. من قال هذا؟ النبي صلى الله عليه وسلم، وهو سيد ولد آدم، النبي المصطفى والرسول المجتبى الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، كان يقوم الليل حتى تتورم قدماه، يقف بين يدي الله رب العالمين حتى تتورم قدم النبي الأمين. هل أنت أفضل من النبي؟ هل غفر لك ونحن لا نعلم؟ هل جاءك وحي من الله أنك من أهل جنة الله؟ جبريل عليه السلام يقول للنبي وهو النبي: يا محمد صلى الله عليه وسلم، ما تصليش، أحبب من شئت فإنك مفارقه، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بليل. شرفك، عرضك، شرفك أن تكون قائما لله رب العالمين. من منا يفرط في شرفه؟ لا أظن
إن فينا أو بيننا أحد يفرط في عرضه. لا أظن أن فينا من يرضى من رجل أن ينظر ولو بنظرة اختلاس لأحد من آل بيته. لا أظن. النبي يقول كما قال له جبريل: واعلم أن شرف المؤمن قيامه بليل، فقوموا لله رب العالمين كما كان يقوم النبي ولو بركعة، ولو بركعة واحدة. صلي العشاء وصلي سنة العشاء وأوتر ولو بركعة، حفاظا على شرفك أيها المسلم، حفاظا على عرضك أيها المؤمن. وكذلك الصيام ليس موقوف على رمضان، كما قال النبي: من صام رمضان ثم أتبعه ب6 من شوال فكأنما صام الدهر. قال العلماء: الحسنة ب10 أمثالها، شهر ب300، شهر ب300، و6 ب60 سنة كاملة. من صام رمضان ثم أتبعه ب6 من شوال فكأنما صام الدهر. عباد الله، كونوا لله رب العالمين شاكرين. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. ألا تريدون الزيادة من الله رب العالمين؟ من الذي سيزيد؟ إنه الله، إنه رب العالمين، إنه الرزاق، إنه الرحمن، إنه الرحيم. كونوا راجين، كونوا طامعين في عطاء رب العالمين، وإياكم أن تكونوا من الجاحدين. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا جميعا ممن يسمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا يا ربنا شر ما قضيت. اللهم خذنا منا إليك، خذنا منا إليك، خذنا منا إليك، أقبل بقلوبنا عليك، اجعلنا لك شاكرين، لك منيبين، لك مخبتين، عليك مقبلين، عن سواك مدبرين، بهدي نبيك متمسكين. وصلى اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.